وش سمعت يا خالي منه؟ اليوم رانا في سوق القنطرة، الناس كل واحد من شراء، اسوام غالية خلاه، نار حمراء تاع اسوام ما نحكي لكش، والناس قاعدة تخسر من بعضها، ما فهمناش درك احنا كيف ما. السوق راهو شاعل نار، واحد ما شراه اليوم تاع 4.5 يقول لك ب6. الانسان البسيط الضعيف عليه ربي برك، خاطر ماشي اللي قاعد نشوفوا فيها، ومن الناس كل يدوروا واحد ما شرا قليل يشراو كعبات قلال، وهم يشكيو يقول لك ما احنا وحنا وسينا من صباحنا ندوروا من 5 ندوروا وما كان هادشي ما شريناش. والله ما واش عاد تشري 4 ملايين فلوس، نروحوا خير اخويا. غالي ياسر، احنا من 5 واطلع الفوق، الرحمة ما كانش خلاها. وفي الاخرى الرحمة ما كانش خلاها اخويا، غالية كلش. في البرة عند الجزار 110,000 الكيلو، هنا يخرج لك 400,000 الكيلو، 500,000. هاو سوق زايد ياسر.